وراه الناس ديال الوداد راه عارفه اش كاين في الفريق ديالها. تتفق معاهم ينتقدوا؟ وراه من حقهم ينتقدوا اي واحد، ينتقدوا اللاعب، ينتقدوا المدرب، ينتقدوا الرئيس، ينتقدوا المكتب المسير. علاش؟ اللي ما غاديش الطريق الصحيح ضروري خاصك تنتقدوا باش يرجع للطريق الصحيح، حاجة اللي هي عاديه. علاش؟ لانه مطلب جماهيري شنو هو؟ هو الالقاب، صافي، هما الانتصارات والالقاب. دابا الفرقة اش خاصها؟ ها؟ اش خاصها؟ اش خاص دابا l'équipe؟ ياك ما خاصها الحظ؟ لا لا لا، عندها الحظ، عندها كل شيء. l'équipe هما اللي كتخسر. الدماغ ديالهم عمر، لاعبين الدماغ ديالهم عمر. شبعوا فلوس؟ لا لا، ماشي شبعوا فلوس، شبعوا تقوليه، ما كايناش la fraîcheur عندهم في الرجلين، يعني donc الدماغ ملي كيعمر كيبان لك. المقابلة الاخيرة كيبان لك ما قادرينش. واش ما كايناش الرغبه؟ واش la fraîcheur ديال رجليهم ما كايناش؟ واش ما باغينش هما يلعبوا على هادشي؟ ها؟ شكون اللي غيجاوبنا على هادشي؟ واللي غيجاوبك على هادشي هو الوعيد البدني. هو الرئيس بعدا. كاين اول حاجة حيت هو اللي عارف الخبايا. من الرئيس طبيب. ماشي طبيب، عارف الخبايا شنو هو جايب، هو اللي عارف شنو هو جايب. عارف شنو هو. الا تقالوا كيجاوب على.